مرحبا، مساء الخير. اليوم انت نجمه. أشكرك. والنجوميه ما تصنع بسهولة، برايك هل صناعة النجومية اليوم سهلة؟ بوقتنا هذا اعتقد اسهل من قبل، اي، لانه وجود ال social media اثر على هذا الموضوع، بس هي مو هنا الفكرة، الفكرة انت ايش قد تقدر تكون تظل موجود، مو الفكرة شلون تصير نجم، الفكرة الصعوبة I think بالاستمراريه اكثر. نعم، تعتقدين نفسك انت اليوم وحققتي الطموحات اللي كنت تنتظريها ام لا زال الطريق بعيد؟ لا لا طبعا، وين، بعدنا باول الطريق، ان شاء الله يا رب الجاي يكون عند حسن ظنكم. يا ربي. سولفينا اليوم اكسسوارات، تصميم ازياء منو؟ Okay، dress by Dantella. Makeup by دينا، accessories by my sister، اختي شموسه، بايقتهم من عندها. ما شاء الله، ليش اختارتي هذا اللون بالذات؟ لانه ملابسه هذا اللون قبل، فقلت تغيير وعلى السنة الجديده، وان شاء الله ان شاء الله يكون فال خير. كلمة حب المن تقوليها؟ لاحد بالعائلة او شخص مجهول؟ كلمة حب الاهلي كلهم، لانه شخص مجهول؟ لا، ماكو شخص مجهول ابدا، الاهلي، صديقاتي، كل الناس اللي دعموني واللي امنوا بي. ماما وبابا؟ اكيد، هم ذول هم السبب الرئيسي اللي بسببهم صار عندي شغف وحب العمل اللي حاليا دا لك كل أعمله. السعادة والحب. شكرا جزيلا. شكراً. Thank.